السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في تمرين جديد وفيديو جديد خاص بسلسلة ديال تمارين ديال لو بيلون. ما بعد ما شفنا التمرين الاول والثاني من السهل وغادي كنزيدو في النيفو، نمشيو دابا للتمرين الثالث. ما تمشيوش بعيد، احنا راجعين نخدموه. اهلا بكم من جديد. نبداو على بركة الله. التمرين ديالنا: Monsieur Ghali crée une entreprise commerciale Gamma le 2/1/2014 à l'aide des éléments suivants. عندنا stock de marchandises, matériel de bureau, mobilier de bureau, fonds commercial, avoir à la banque populaire, emprunt auprès de la BMCE, avoir en caisse et capital. مطلوب منا أننا reclasser les éléments de l'actif et du passif de l'entreprise, puis établir le bilan de départ. Donc, monsieur Ghali صاوب لينا كريا واحد l'entreprise سماها Gamma وحط les éléments اللي خدم بهم. عنده marchandises de 30 000 dirhams, matériel de bureau خداه ب 15 000 dirhams, mobilier de bureau خداه ب 8 000 dirhams, au fonds commercial خداه ب 75 000, avoir à la banque فوالا عنده في لا بنك disponibilité ديال 17 000 dirhams, emprunt auprès de la BMCE 48 000, avoir en caisse 4 000 et capital عندنا 101 000. إذا غنكلاسيو هاد لي زيليمون. فوالا نمشيو درناهم سو فورم دان طابلو. عندنا ستوك دو مارشانديز، واش اكتيف ولا باسيف؟ خصني نعرف مارشانديز ستوك واش اكتيف ولا باسيف. من بعد ما نعرف انه اكتيف ولا باسيف خصني نعرف لاش كينتمي، واش مثلا في لاكتيف واش كينتمي لاكتيف ايموبيليزي، الاكتيف سيركولون، تريزوري اكتيف، ولا في الباسيف الفينانسمون بيرمانون، الباسيف سيركولون و تريزوري باسيف. دونك ستوك انا كنعرف انه اكتيف، شي حاجه انا خسرت فيها الفلوس، ماشي جابت لي الفلوس، حطيت فيها الفلوس. دونك اكتيف واش ايموبيليزي ولا سيركولون. بيان سور هو ماشي دورابل، كيضربش عندي مده طويله مارشانديز، انا كنشري باش نبيع. دونك اكتيف سيركولون كيتحط في ستوك اس تي على حسب هاد السلم اللي عندي هنايا. دونك ستوك. ماتيريال دو بيرو هو اكتيف دورابل، ولكن واش هو اكتيف ايموبيليزي، ولكن واش اكتيف ايموبيليزي ولا ايموبيليزاسيون اون نون فالور، ولا انكوربوريل ولا كوربوريل ولا فينانسيير. دونك فوالا هو كوربوريل، دونك IC. موبيلي دو بيرو تا هو كوربوريل في لاكتيف ايموبيليزي. فون كوميرسيال فوالا هو incorporel. Avoir à la banque اشنو عندي هو تريزوري اكتيف. emprunt auprès de la BMCE دونك خديت كريدي راه باسيف ressources، ولكن فين كنديروه في ديت دو فينانسمون. و avoir en caisse هو تريزوري اكتيف، و capital bien sûr هو les capitaux propres. فاهمين؟ دونك نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني كيقول لينا établir le bilan de départ. دونك غنبداو الديبار. البيلون ديالنا اش كيقول؟ اولا خصني نبدا بالباسيف. انا الميثود ديالي كنبدا بالباسيف، كنحط لي ريسورس هما الاولين، عاد كنمشي لاكتيف. دونك نمشيو لي ريسورس. لي ريسورس عندي جوج، عندي جاب الكابيتال، جاب راس المال، وخدا واحد الكريدي من بي ام سي. دونك غادي نجيو الكابيتال شحال فيه. دونك نرجع الكابيتال فيه 101 000. دونك كابيتال سوسيال هو
101,000. جاب كذلك أخذ كريدي emprunt auprès de la BMCE 48,000 درهم كنجي هيا 48,000 درهم. دونك باسيف هادشي اللي عندي فيه. كنجي لاكتيف كنعمر لاكتيف شنو عندي؟ اولا عندي ستوك دو مارشانديز. ستوك دو مارشانديز شحال عندي فيه؟ عندي 30,000 درهم. دونك مارشانديز ها هي كاينه في لاكتيف ايموبيليزي، كاينه عفوا في لاكتيف سيركولون. كنجي عندي 30,000 درهم. نزيد عندي موبيلي دو بيرو ماتيريال دو بيرو بجوجهم داخلين في نفس. الى مشينا للبلان كونطابل راهم داخلين هنا في ماتيريال ايموبيلي دو بيرو. شحال الثمن ديالهم؟ عندي 15,008. دونك هي 15,000 زائد 8,000 كنجمعهم شحال غتعطينا؟ 23,000. ونمشي شنو بقى ليا فون كوميرسيال. فون كوميرسيال كاين في لاكتيف ايموبيليزي في لانكوربوريل. فوالا فون كوميرسيال هنا شحال الثمن ديالو؟ 75,000 درهم. 75,000 درهم. شنو عندي عاوتاني؟ عندي لافواغ في لا بنك شحال؟ 17,000. دونك كنجي لا بنك عندي 17,000. وعندي لا كاس 4,000. لا كاس 4,000. نشوفش باقا ليا شي حاجه. دونك لا كاس 4,000 هادشي اللي عندي. دابا نشوف لي طوطو واش مقادين. فوالا عندي 149,000 ها هي، وعندي 149,000 ها هي. دونك التمرين ديالي هو هذا. المغزى منه انني نفهم شنو هو الباسيف، نفهم شنو هو الاكتيف. نتمنى انه يكون واضح مفهوم. الى تمرين اخر وشرح اخر، في امان الله، استودعكم الله، السلام عليكم.